يعرفون جيدا الصعوبات التي نجدها cette majorité des Libyens qui attend une décision في ظل انتظار أغلبية الليبيين لهذا الاتفاق proposer un gouvernement qui est un gouvernement fort, un gouvernement حتى يتم تقديم حكومة قوية ممثلة لكل الليبيين et qui aide les Libyens à surmonter cette crise. ويستطيع الليبيين أن يتجاوزوا هذه الأزمة الأمنية وكذلك الإنسانية التي صعبة جدا في ليبيا. الآن سنتحدث بالإنجليزية. بعد هذه المفاوضات بعد كل الأطراف الليبية I come here to tell you that despite we have been waiting for the GNC كل هذا الوقت الذي كنا ننتظر المؤتمر الوطني and unfortunately this decision has وللأسف الشديد هذا القرار لم يكن القرار الذي كنا نتوقعه، ولكننا كنا نتوقع أسماء للحكومة الوحدة الوطنية، ولكننا لقد قررنا أن نستمر وسوف نستمر في العمل على تشكيل هذه الحكومة، ونأمل بالغد سوف نقدم مقترح لهذه الحكومة، حكومة الوحدة الوطنية. لم نتوقع أي من هذه العوائق الآن في عملية تشكيل هذه الحكومة، حكومة الوحدة الوطنية، حكومة قوية والتي سوف توحد الليبيين مرة أخرى، والتي سوف تمكن ليبيا من التغلب على كل التحديات الأمنية التي تواجهها. ولذلك الرسالة الليلة هي رسالة وحدة، هي رسالة ثقة. نحن نعلم كلنا أن هناك كثير من الليبيين يشعرون بالارتباك لما حدث اليوم، ولذلك أنا أقول بعد التشاور مع كثير من الأطراف والأشخاص داخل طرابلس وخارج طرابلس، أنا أستطيع أن أقول لهم نحن سنتمكن من تقديم مقترح الحكومة غدا بإذن الله. وهذه الاتفاقية وهذه الحكومة، هذه الاتفاقية التي هي النهائية الآن كما قلنا من قبل، المجتمع الدولي قال هذا الكلام للأطراف الليبية. هذه الحكومة سوف تحظى بدعم من الغالبية العظمى من الليبيين. هذه الحكومة وهذا الاتفاق سوف يتم دعمها من قبل الغالبية العظمى من الليبيين في كل أنحاء ليبيا بما فيها العاصمة طرابلس. الآن سوف أجاوب على أسئلتكم. كما تعرفون اليوم هناك مفاوضات كبيرة. Au CGN, la proposition finale, on va recevoir plus tard aujourd'hui avec plus de précision quelle est la proposition, mais il me semble qu'ils vont proposer deux modifications dans le texte. يبدو أن هناك المجتمع الدولي كان واضحة، ليس هناك إمكانية لإدخال أي تعديلات في النص المسودة. تحاورنا في الأيام الأخيرة بخصوص ممثلي المؤتمر. هناك ربما بعض الضمانات بخصوص الحكومة في الأشهر المقبلة المنتظرة، وبخصوص الثوار والكتائب. ليس في حاجة أن ندخل ضمانات بخصوص في هذا النص.
la formulation de la charia dans le texte, mais en général, ولكن في العموم je sais que je peux vous dire الذي أستطيع أن أقوله l'accord est très clair, الاتفاق واضح، ليس هناك تعديلات في النص، لن تكون هناك تعديلات. pourra accorder demain le gouvernement d'unité nationale sans avoir d'ultérieures. ونستطيع أن نقدم حكومة وفاق وطنية دون إدخال أي تعديلات في النص. Bon, il y a هناك discussion qui a été حوار ونقاش hier, avant-hier, أمس aujourd'hui, qui وقبل se أمس poursuit encore ce soir. ويتواصل الليلة، سيتواصل الليلة. Je pense que وأعتقد je ne crois qu'il devrait y avoir de grandes difficultés pour la discussion. أعتقد أنه ليس هناك مشاكل إن شاء الله Ils seront capables avec l'appui de la communauté internationale مع الدعم والإسناد الدولي. et que demain on pourra annoncer le gouvernement. وغدا نستطيع أن نؤسس ونشكل حكومة جديدة. Des questions? هل هناك أسئلة أخرى؟ لقد كان يوما طويلا كما قلت للجميع، وكانت هذه الفرصة للتحدث مع كثير من الأشخاص، ولذلك سوف نتمكن من معرفة الغد ماذا سيحدث حول القرار الذي تم في المؤتمر الوطني اليوم. ولكننا ما يهمنا الآن أن نحن نعلم جيدا أن الغالبية العظمى من الليبيين بما فيهم العاصمة طرابلس يريدون وأيضا الغالبية من الأعضاء داخل المؤتمر الوطني هم جاهزون الآن لدعم هذا الاتفاق السياسي بدون مزيد من التعديلات، وأيضا المساهمة في تشكيل حكومة الوحدة الوطنية. Okay. So see you tomorrow and hopefully نراكم غدا، ننتظر الأخبار الجيدة غدا. شكرا لكم، مع السلامة.